يعني انا برضو ليا وجهة نظر مختلفة. ممكن يكون الكابتن حسام كان مضغوط مثلا بعد ماتش اوزبكستان، يمكن ماتش اوزبكستان ماتش ما كانش احسن حاجة، يمكن ناس كتير علقت، ناس كتير اتكلمت، ناس كتير اتريقت. خليني اتفق معاك في حاجة مهمة جدا يا كابتن مدحت. هل في ناس متربصة بالكابتن حسام حسن؟ في ناس متربصة بالكابتن حسام حسن، يعني بدون ادنى شك. مم. في ناس متربصة بالكابتن حسام حسن. متربصة كرها ولا طمعا في المكان؟ ممكن تكون متربصة في حتة المكان دوت يا كابتن مدحت لازم يتهاجم وخلاص. مدير فني منتخب مصر ده بيتهاجم مصري اجنبي مش عارف ايه وبتاع. ولكن الاهم من كل دوت يا كابتن مدحت الهدوء. انت الواحد المفروض لما بيبقى مسؤول، والكابتن حسام ده كابتننا كلنا، انت لما تبقى مسؤول دايما الكلمه اللي بتطلع من المسؤول غير الكلمه اللي بتطلع من الراجل اللي في الشارع. المشجع اللي بيبقى قاعد في البيت ده ما هو من حقه يتكلم ويقول ويعيد وبتاع. الاعلام نفسه من حقه ان هو يقول ويعيد وينتقد، في ناس بتنتقد صح وفي ناس بتنتقد افتراء، وفي كل دوت احنا عارفينه في المجال بتاعنا. ولكن هو ككابتن حسام حسن لازم المفروض طبعا يكون العمليه اهدى من كده. يلعب بفلان بقى مساك، يلعب ببتاع ماشي، احنا بنجرب وبنشوف وكده، وادينا طلعنا الدوره احتكينا بمستويات مختلفه خالص غير اللي احنا لعبناها في المجموعه، وده كويس. عندنا ماتش كمان هيبقى جامد وهنلعبه قدام نيجيريا قبل بطوله كاس افريقيا. ولكن هي فكره كابتن حسام هو من نوعه عصبي. يعني هو اما بيتعصب او بيبقى شايل، مش من الناس اللي هي بتكتب. لو سكت يوم او اتنين مش هيسكت اليوم اللي بعده. فهو اما بيتعصب بيقول كلام المفروض ان هو ما يطلعش من مسؤول، وارد اي حد تاني يقول. فحته مثلا زي الكابتن مدحت قال 2 وربع او انا مصطفى محمد انا عارف دماغه. هو مصطفى يعني من اللعيبه الهاديه البارده، وده بيعجبني فيه. التصريح ده مش هيعمل مشكله او انا بقول للكابتن حسام، يعني احنا كلنا بنحبك وعارفين تاريخك، وكتاريخ بنقول ده ممكن يكون احسن راس حربه جه في تاريخ مصر طبعا. وكلنا كمدير فني ومصري، بغض النظر عن حته برضو مصري واجنبي، لان احنا اهم حاجه بالنسبه لنا برضو يا كابتن احنا الكفاءه. بالظبط كده. اللي هيشتغل واللي هيلعب واللي هيحقق لي واللي هيوديني هو ده اللي انا عايزه. الكفاءه. كابتن حسن شحاته ما هو ما كانش بيتهاجم لما لعب 2006 و8 و10، ما كانش بيتهاجم يا كابتن مدحت، بيقدم احلى كوره في الدنيا كلها وبيكسب الكبير والصغير. طبعا. انما بعد كده اما حصل اي حاجه وحصل اخفاقات، شوف كابتن حسن لما يمشي مشي. ومن ساعتها كل المديرين هات لي مدير فني ما تهاجمش من ساعه ما الكابتن حسن شحاته مشي. صحيح. يمكن كيروش اللي الناس اتعاطفت شويه عشان وصلك للماتش النهائي في تصفيات كاس العالم وافريقيا ونهائي افريقيا بالظبط، رغم ان البدايه في بطوله افريقيا قدام نيجيريا كانت صعبه جدا.